سلام يا جماعة، كل سنة وانتوا طيبين. بمناسبة المولد النبوي، عايزين تعرفوا عروسة المولد دي عملناها ازاي؟ خليكم معانا لآخر الفيديو. تعالوا شوفوا هنا. خدنا الأول الجبنة اللي هو زي الطرطور بتاع العيد ميلاد ده أو الهات بتاعة العيد ميلاد، وقصيناها من فوق. ودي عروسة من عرايس بنتي، يعني مرمية طبعا ما بتلعبش بيها، فأنا قررت ان انا اخدها ويعني ممكن غيرت برضو لون شعرها شوية، رشيته زي سيلفر كده. لو عايزين تسيبوه لونه عادي اصفر مش مشكلة، بس انا حاولت اخليها كلها سيلفر عشان بس تمشي مع الشكل بتاع اللي احنا هنعمله. هو غالبا هيبقى اكتر عشان الالوان هتبقى تقريبا ما بين الاحمر والسيلفر، فممكن الجزء اللي احنا قطعناه من الطرطور ده نحطه لها كشكل، يعني يدي حاجة على شعرها. يعني انا حاولت اعمل زي حلاوة المولد كده اللي هي السودانية والجوز الهند والكده، حاولت اعملها زي دواير كده، يعني زي العادي. طبعا في ناس كتير بتعمل طريقة حلاوة المولد والكده، خاصة الشيف فاطمه ابو حاتي دي هنزل لكم اللينك بتاع الحاجات بتاعتها، بصراحة جميلة جدا. فانا يعني عملتها، بس هي بصراحة نشفت مني شوية، فانا عملتها زي كورة. وهنجيب اللي هو الورق بتاع الهدايا، وانا حاولت ان هو يكون برضو عندنا هو ناحيتين سيلفر واحمر. هنفضل نحط واحدة واحدة، هنعملها مرة سيلفر ومرة احمر كده. هي ممكن تبقى يعني برضو تقيلة شوية، ممكن الكورة تبقى كبيرة، ممكن اللي يحب يصغر الكور دي شوية، ممكن تبقى صغيرة شوية. كده معانا. حتى لو ملزقتش كويس احنا هنلزقها، يعني مش مشكلة، هنحاول برضو اللي جنبها، يعني دي تلزق في دي تلزق في دي، هنظبطها يعني. خليكم معانا عشان ان شاء الله هتطلع عروسة شكلها حلو، ويعني واحد بيحاول يعمل افكار كده مختلفة شوية. وطبعا لو مش حابة ان انتي تحطي جواها اي حاجة، ممكن يتحط جواها شيكولاته، ممكن يتحط جواها كاندي، يتحط جواها اي حاجة، ممكن ما يتحطش جواها اي حاجة خالص، وتبقى بس مجرد الورق ده نفسه يعني بنعمله زي الكورة كده، بحيث ان انا ابقى عاملة شكل حلاوة عروسة المولد وخلاص.
مفيش جواها حلاوة ولا اي حاجة. هنحاول نكمل بقى كده على طول. هنعمل كده بالطريقة دي اهو لحد ما نخلص كل الكور اللي احنا عايزين نعملها. وطبعا براحتكم ممكن تختاروا اي الوان، يعني دول الالوان اللي كانت عندي. كمان برضو حاولت اعمل المشبك بالشكل ده من الشيف فاطمه ابو حاتي. دي بصراحه شيف شاطره جدا، وهحط لكم اللينك بتاع المشبك لان انا جربته فعلا ونفع. اللينك بتاع المشبك ده عملته بالالوان برضو اللي احنا عايزينها. وبعدين اهي هنحاول نجيب بقى اللي هو الخشب ده كده ونحطه فيها، والخشب اللي هو بتاع زي الباربيكيو ده وهنحطه فيها. وبعدين دي اللي هنعملها اللي هي بيبقى الشكل اللي بيبقى ورا العروسة ده بس. اهي هتشوفوا كده بالشكل ده، وهنلزقه ونحاول نخليهم يبقوا ايه كده اللي هم 3 ورا جنب بعض كده.
وجبنا دلوقتي ورق الزينة ده تقريبا نفس الالوان لقيناهم، وهنحطه حواليها كده عشان تداري الجزء اللي فوق. وده كده الشكل النهائي اهو بتاع عروسة المولد. كل سنة وانتم طيبين. ولو عجبكم الفيديو يا جماعة لايك وشير وسبسكرايب، اشتركوا معانا في القناة عشان تكبر بيكم ويوصلكم كل الفيديوهات الجديدة بتاعتنا ان شاء الله. يلا وكل سنة وانتم طيبين. سلام.